الترند التركي اللي راهو داير حاله ويبيعوه في الجزائر ب 700 الف، ارواحوا نديروه كيف كيف. على بالي راكم حابين تتنمروا، كملوا الفيديو الاخر تشوفوا كيفاش خرجتها. الحاجة الاولى، ذوبت الشوكولا، وجيبوا اي علبة رايحة بالطول. انا درت لها ورق الطهي، تحبوا تجيبوا هذيك تاع البلاستيك تاني تساعدكم. درت زوج طبقات وحطيتها في الثلاجه. باش نخدموا الكيك تاع ال red velvet، جبت زوج كيسان تاع الحليب، دفيتهم ودرت لهم زوج ملاعق كبار تاع خل ولا تاع قارص، ونحطوها تبرد بجهه. المقادير نكتبوا لكم بالتفصيل في اسفل الفيديو. من جهة نديروا النواشف. عندي زوج كيسان تاع فرينه غربلتهم مع كاس تاع السكر، ملعقة كبيرة ونصف تاع الكاكاو، وكيس خميره الحلويات تاع 10 غرام. صفيتهم، خلطتهم، حطيتهم بجهه. نجيبوا هذاك الحليب اللي خليناه برد مع كاس تاع الزيت وزوج حبات تاع البيض، نخلطوهم مليح ونديروا ملعقة تاني تاع خل، الذوق تاع الفراوله، اذا ما عندكمش ديروا la vanille، مع الملون الغذائي الاحمر. خلطوا كلش ونفرغوهم فوق النواشف ونتحصلوا على قوام يكون شوية ثقيل وشوية خفيف. فرغوهم في سنيوه، انا جاتني شوية خشينه، نتوما تحبوهم رقاق كبروا سنيوه. دخلوها طيب على 180 درجه، فرن مسخن من قبل. ال crème cheese ديالنا، درت 250 غرام جبن الماسكاربون مع كاس crème liquide تكون نسبه الدهون تاعها 35%، وحليتها بحليب المركز المحلى. تحبوا ديروا سكر ناعم مع la vanille، طربوا بال batteur وذوقوا الحلاوة على حسابكم. هنا طاب لي الكيك تاع ال red velvet ونحتاجوا ال fourrage، وكالعادة ولفتوني نستعمل ال fourrage تاع فرويور، هو البنين كاع وفيه les morceaux تاع الفاكهه، ما يجيش كيما المعجون، يجي ثقيل شويه. درت طبقه تاع الكريمه، طبقه تاع الكيك، طبقه تاع الكريمه. نديروا زوج حفرات هكذا في الوسط باش نديروا فرويور، نزيدوا كيك، كريمه، فرويور، كيك، ونغلفوها بالشوكولا. والكيك تاعنا هدايا يجي grave خفيف وتقول مشرب، بالك تشربوه. واذا عجزتوا تقدروا ديروهم هكذايا في قوالب ولا des verrines، نديروا طبقات وتستمتعوا لي بالبنه. هنايا حطيتهم يبردوا. رجعت لهديه كانت جمدت لي الشوكولا، نحيتها، درت لها شوية زيكزاك بالشوكولا البيضاء. اسمعوا لي القرمشه. انا درتها برك خشينه وجات قد الارض، بصح جات واحد البنه وماشي حلوه، ما تقهمش، تزلق في البلعوم، خير من شوكولا دبي. جربوها. سلام.